مرحبا وكيف الحال؟ هنيئا لعشاق الشاي ومحبينه. ف85% من الناس بيحبوا يشربوا الشاي وبيشربوه على الدوام. هدول الأشخاص للأسف نصهم بالضبط ما بيستفيدوا من خصائص الشاي المجبارة والموجودة في حلقتنا لليوم. هدول الأشخاص هم اللي بيعانوا من السكري ومقاومة الأنسولين وتكيس المبايض بسبب اختيارهم الأوقات والطرق الأسوأ على الإطلاق في شربه. 27% من اللي بيشربوا الشاي بيختاروا الأوقات الأسوأ على الإطلاق اللي بتحول فوائد الشاي إلى أضرار بتنسف جسمك مع سوء الامتصاص للمعادن والأسوأ وعدم قدرتك على الاستشفاء. في حلقتنا اليوم حنتناقش عن كل ما يتعلق بالشاي. إيش الفرق بين الشاي الأحمر والأخضر؟ إيش فوائد الشاي الأخضر الجبارة؟ وإيش بتفرق عن فوائد الشاي الأحمر الرائعة؟ حنحكي في حلقتنا اليوم عن ايش الفرق بينه وبين الماتشا على سبيل المثال. نجاوب على اسئله دائما بتسالوني فيها بالقناه. هل الشاي بشربه زي ما بشرب القهوه كوب في اليوم او كوبين، ولا كم عدد الاكواب اللي ممكن اشربها في اليوم؟ متى افضل وقت ممكن اشرب فيه الشاي؟ هل شرب الشاي على الريق مؤذي زي ما بدعي البعض؟ وهل يمكن للسيد الحامل شرب الشاي بامان؟ وايش نصيحتي لها باخلاص؟ في حلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالشاي، لكن في بدايه الحلقه اكتب لي بالتعليقات، هل انت من عشاق وانصار شرب الشاي؟ وهل انت من الناس اللي بتشرب شاي الكرك ومفكر انك مستفيد؟ اكتب لي بالتعليقات، هل انت من الناس اللي بتظلم نفسك في كل اختيار بتعمله؟ اوكي، انه في اشياء زاكية بنشربها بس ما تفكر انه دائما بتكون مفيدة. اكيد في بداية حلقتنا لليوم بلا من فنجان القهوة خليها كاسة شاي، بس ورقة وقلم خلينا نسجل كل التفاصيل. في البداية خلينا نحكي عن ايش الفرق بين الشاي الاخضر والشاي الاحمر وشاي الماتشا اللي طلع جديد ترند من الفضاء. بالبداية هم كلهم جايين من نفس الورقة الخضراء اللي موجودة في نفس الشجيرة اللي مزروعة في نفس المكان في جنوب شرق آسيا. الفرق بيناتهم هي عمليات التصنيع أو عمليات الحصاد. يعني الورقة الخضراء لما تيجي تنشفها وتجففها وتطحنها زي ما بنعمل بالزعتر البري، بتتحول للشاي الأخضر وبتسخنها وبتشربها مشروب نكهته كتير خفيفة تكاد لا ترى بالعين المجردة إذا كانت النكهة بترى. لما بتمسك انت هذا الشاي وبتجففه بتسحب منه الرطوبة وبتيجي عمالك عملية طحن له، بعدين بتأكسده، بتحول المادة الفعالة الاي جي سي جي الموجودة بالشاي الأخضر لمادة الثيوفلافين الأكثر قوة من الاي سي جي سي. هاي المادة بتاع لونها أحمر وبتحول لون الشاي للون الأحمر وبتخلي نكهته أكثر قوة وأكثر لذة من الشاي الأخضر اللي أنا بشكل عام ما بحبه. على كل، لو رحت مسكت نفس الشجرة هذه لكن قبل الحصاد ب 20 ل 30 يوم غطيتها، بتصير الشجرة تبالغ في تصنيع الكلوروفيل حتى تحاول تلقط ضوء الشمس اللي مش موجود أساسا لأنك غطيت الشجرة هذه، فبتصير أكثر تركيز في الكلوروفيل ونكهته أقوى وكمية الكافيين بتصير فيه أكثر. وجيت مسكته وجففته للورق وطحنته طحن كثير ناعم، وقتها بصير عندنا الماتشا. فكلهم من نفس الورقة لكن الماتشا تركيزها كتير أعلى، فالنص معلقة شاي تعادل كوبين من الشاي الأخضر التقليدي العادي. أما إذا بدنا نحكي عن فوائد الشاي، فالشاي من أكثر النباتات الطبية اللي استخدمت عبر العصور. بكفيك تعرف أنه في الزمانات كانت تستخدم هذه نبتة الشاي لعلاج مشاكل الأمعاء، فهي أصلا بتنظف القولون، بتساعد على عملية الإخراج عند بعض الناس اللي عندهم إمساك. الناس اللي عندهم ارتشاح في الأمعاء أو التهابات في الأمعاء، فالشاي ممتاز عشان يساعد على تجديد الطبقة المخاطية وضم الخلايا تبعت البشرة الموجودة داخل الأمعاء لبعض، وبالتالي مساعدتها على الاستشفاء. يستخدم الشاي المركز بعد تبريده لترطيب الجلد، أو بالأحرى لتقليل الالتهاب وتهيج الجلد. كلنا لما كنا صغار وكنا نسبح وكانت تلتهب عيوننا من الكلور اللي في المسبح، أمهاتنا كانوا يحطوا الشاي المركز المعقم لأنه مسخن على بؤبؤ العين، وبتلاحظ انه بتقل تهيج العين ناتج من التعرض للكلور. برضه لما بتتعرض لحروق خفيفة دهنك للشاي بقلل الالتهاب، وحتى لساعات الحشرات لما يكون موجودة حط عليها جرب شوي مركز الشاي سواء الأخضر أو الأحمر. فوائد شرب الشاي الأخضر أو الأحمر لا تعد ولا تحصى. فأولها أنه هي غنية جدا بمضادات الأكسدة وبالمواد الكيماوية الفعالة، وأحدها الاي جي سي جي. الاي جي سي جي مادة قوية جدا بتقلل الالتهابات، بتقلل مقاومة الانسولين، وبتنزل السكر في الدم، تمنع امتصاص البروتينات، فبيستخدموها الاخصائيين
لدعم علاج السرطانات، لأنه نفس المادة هذه مضادة جدا للشوادر الحرة، فبتخلي الخلايا السرطانية تموت وبتقلل من قدرتها على التكاثر والتوسع في الجسم. الشاي الأحمر بتميز أنه هذه المادة بتتحول لثيافلافين اللي بتصير أكثر قوة على القضاء على السرطان من الموجودة في الشاي الأخضر. الثانية فهو أفضل من القهوة لدعم الجهاز العصبي ووظائف الدماغ. فالشاي بيحتوي تقريبا على 35 أو 40 ملي جرام من الكافيين في الكوب الواحد، الاشي اللي بيخلي الشخص هذا يزيد من عملية الأويرنس، من الانتباه والتركيز، وبصير يقدر يعمل العمليات الدماغية بدقة وانتباه أكثر. لكن على عكس القهوة بيحتوي على الحمض الأميني الثيانين. هذا الحمض الأميني الثيانين بيعبر الحاجز الدماغي الدموي وبيحفز على إنتاج النواقل العصبية أو المثبطات العصبية جابا. هاي المثبطات هي بتقلل من التوتر العصبي، فدماغك تحفز وصار أنشط، لكن ما وصل لمرحلة التوتر العصبي اللي بيعمله القهوة عند الإسراف في شربها. أضف إلى ذلك أنه حتى شرب الشاي بيزيد من إفراز هرمون السعادة الدوبامين اللي بيخليك أكثر سعادة وبيمنع عنك الاكتئاب. أما الفائدة الثالثة فهو المشروب الصديق للحمية الكيتونية والصيام المتقطع. بكفيك تعرف إنه الشاي بيقلل مقاومة الأنسولين وبيقلل قراءات السكر عند الناس اللي بيستهلكوه، خصوصا الناس اللي بيعانوا من مقاومة الأنسولين وارتفاع السكر في الدم. فكما بيّنت الدراسات إنه استخدام الإكستراكت تبع الشاي الأخضر بيقلل من مقاومة الأنسولين في الخلايا الدهنية والخلايا العضلية، واللي عادة لما تصير فيها مقاومة أنسولين بصير الإنسان عنده مرض مقاومة الأنسولين والسكري، فبتصير قادرة أكثر على إدخال السكر إلى داخل هذه الخلايا والتخلص من السكر في الدم، فبقل عندك السكر الصايم وببلش عندك ينخفض الأنسولين في الجسم. أما النقطة الرابعة فهو بيساعد على حرق دهون الكرش وخسارة الوزن، خصوصا إذا بتستخدمه بالطريقة الصحيحة. لا يغرك إنه الشاي بيساعدك تخسر الوزن إذا كنت أنت عمالك بتخلط الشاي مع الحليب مع السكر، لأنه كلاهما بتلفوا كل خصائص الشاي من أول لآخر. السكر بيرفع مقاومة الأنسولين لحدود السحاب، بينما شاي الكرك بتلف كل ما في وظائف الشاي من الأشياء المفيدة اللي بنحكيها هلا. فلما نحكي بيساعد في خسارة الدهون، هو لما بتاخذ الشاي بدون سكر أو باستخدام محلي من المحليات المسلوحة واللي بنذكرها عادة بالقناة. لما بتشرب الشاي بتقل مقاومة الأنسولين زي ما سبق ذكرنا، وبقل السكر في الدم، والكافيين بيزيد سرعة الحرق. بينت الدراسات انه استخدام الشاي او الاكستراكت تبع الشاي قبل التمرين الرياضي بيرفع كمية حرق الدهون اثناء التمرين 17%. فهذا من افضل الاوقات اللي ناخذ فيها الشاي قبل التمرين، وحنحكي افضل الاوقات في اخر الحلقة. اما النقطة الخامسة لفوائد الشاي فهو بحسن من رائحة الفم غير المرغوب فيها. فشربك للشاي خصوصا اذا حطيت اشي من الاعشاب ذات الروائح النفاذة زي النعنع بيخلي رائحة الفم عطرة، وممتاز انه ما بيخسر الصيام المتقطع. في الناس اللي بيعملوا كيتو وبيشتكوا دائما من الرائحة اللي بتطلع في اول فترة الكيتو الناتجة من الاسيتون اللي هو احد الاجسام الكيتونية، اشرب الشاي اثناء صيامك مع النعنع وشوف كيف الرائحة بتصير ذكية وجميلة بدل ما كانت مزعجة لك وللي حواليك. مادة الكيتشنز الموجودة داخل الشاي والشاي الأخضر حتى الأحمر ممتازة في القضاء على البكتيريا ومنع نمو الستافيلوكوكس اللي بتتكاثر في الفم عادة، وهي اللي بتسبب تسوس الأجسام. فشربك للشاي صباحا عمالك بتنظف أسنانك من هذه البكتيريا اللي بتعمل عادة التهابات بكتيرية داخل فمك، وبالتالي ممكن تعمل روائح أو التهابات داخل الفم. أما النقطة السابعة فهو ممتاز جدا للجهاز الدوري عضلة القلب والشرايين. فشرب الشاي فيه مضادات أكسدة كبيرة جدا بتقلل من الالتهابات عندك في الأوعية الدموية، وبالتالي بتمنع إصابة الشرايين اللي بعدين بتراكم فيها الدهون الثلاثية والLDL داخلها وبتسبب إغلاقاتها. بالإضافة إنه نفس الشاي بيقلل من الكوليسترول الLDL اللي بسموه إنه على أساس إنه ضار. أضف إلى ذلك إنه لما بتشرب أنت الشاي بتنظف جسمك من السموم من خلال دعم وظائف الجهاز الهضمي. لما أنت عمالك بتشرب الشاي الناعم والرفيق على الأمعاء والمحفز لعملية الإخراج بيساعد البعض في التخلص من الإمساك، وبالتالي التخلص من السموم الموجودة في الأمعاء والقولون واللي بتتراكم وبتصير تدخل للجسم وتأذيه وبتأذي جدران الأمعاء. فإذا عندك إمساك ومش عارف كيف تحل مشكلتك جرب اشرب الشاي أو القهوة، هدول الاثنين ممتازين في تليين الأمعاء. أما الجواب على السؤال متى أفضل وقت أشرب
في الشاي في 5 أوقات لشرب الشاي. في 27% من الناس بيختاروا أسوأ وقتين حتى ما يستفيدوا نهائي من كل إشي بياكلوه. خلينا نبلش بأفضل وقت لشرب الشاي، إنك تشربه على الصباح. شرب الشاي على الصباح بيحفز الجهاز العصبي وبيخليك منتبه أكثر بسبب وجود الكافيين، ولأنه الشاي ما في كمية كافيين عالية فما ممكن يضرك شرب الكوب الصباحي. وجود الحمض الأميني اللي بيهدي الأعصاب زي ما سبق وذكرنا بيخليك مبسوط وسعيد، هادي الأعصاب، مودك كويس، وبنفس الوقت نشيط ومنتبه. الوقت الثاني اللي ممكن تشرب فيه الشاي وهو وقت ممتاز جدا، انك تشرب الشاي قبل الاداء والتمرين الرياضي، على عكس القهوة اللي بتنشطك قبل التمرين الرياضي لكن ممكن تعمل لك جفاف بسبب كثرة ادرار البول. الشاي كمية الكافيين فيه اقل، ولكن برضه بنفس الوضع بيزيد من عملية حرق الدهون لتقريبا 17% اذا اخذنا اكستراكت الشاي. فشرب الشاي برضه نفس الاشي، اكيد مفعوله اقل شوي. فاشرب شايك قبل التمرين وانت هيك بتكون اخذت مي. المي هذه بتساعدك لانه انت بتحتاج مي اكثر اثناء التمرين الرياضي مع توسع الاوعيه الدمويه. الوقت الثالث اثناء فترات الصيام المتقطع، اللي بيعملوا صيام متقطع وكيتو، فانت عمالك بتاخذ سوائل فيها مضادات اكسده مفيده ما بيقطع الصيام. الشاي ما في اكثر من 2 سعره حراريه، يعني حرفيا ما في اي نوع من انواع السعرات الحراريه. اما الوقت السيء وليس الاسوأ لاستهلاك الشاي فاستهلاك الشاي بعد الساعه 6 مساء. الكافيين اللي انت بتاخده خصوصا اذا عندك مشاكل بالنوم ممكن يأثر على نومك قبل 6 ساعات اذا شربته خلال ال6 ساعات قبل النوم. فاذا انت بدك تنام الساعة 12 وما لازم تنام بعد الساعة 12 وسحبنا 6 ساعات، فكل الوقت من الساعة 6 مساء للساعة 12 ممنوع انك تشرب الشاي فيها، اذا خصوصا اذا عندك مشاكل في النوم بسبب وجود الكافيين فيه. واذا ما بنطبق على الشاي بنطبق على كل انواعه، بنطبق كمان على القهوة. اما الوقت الأسوأ لاستهلاك الشاي فاستهلاك الشاي مع فطورك وغداك وعشاك، أي قبل أو بعد أو أثناء تناول الطعام، لأنه الشاي فيه نوعين من المواد اللي بتمنع امتصاص كل ما في مغذياتك من المعادن الأساسية. أما في الختام، كم كوب من الشاي ممكن تستهلك بأمان؟ هذا بكل بساطة بيعتمد على كمية الشاي اللي أنت حاططها في المغلي في الكوب الواحد. فعادة كوب الشاي بيحتوي من 35 ل 50 ملي جرام من الكافيين، وعاد علما بانه انا عادة بحكي بحدود ال 200 ملي جرام من الكافيين مسموح لك باليوم. فبامكانك تشرب من 4 الى 6 اكواب بالكثير من الشاي دون انه يصير عندك اي سايد افكت من الكافيين، بالعكس بتستفيد من طعمه الزاكي وبترفع الدوبامين والسعادة عندك. إذا بنحكي عن السيدات بنعرف كلنا إنه استهلاك السيدات للكافيين بيزيد من فرص الإجهاض وفقدانها لجنينها، الله لا يقدر. فيفضل إنه السيدات ما يشربوا المشروبات اللي فيها كافيين نهائيا، سواء المشروبات الغازية اللي أساسا ما مش مختلفين إنه ما لازم تشربها الحامل، وما لازم الحامل لا تشرب القهوة ولا حتى الشاي. بس برضو الكمية القصوى المسموحة لها من 100 ل 200، فيعني لو شربت 3 أكواب من الشاي في اليوم ما حيأثر كتير، مع الحرص انه يفضل انه ما تشرب شاي، وخصوصا ما يكون في هذا الشاي سكر، لانه الحامل بتكون معرضة اكثر لسكري الحمل. فاذا بتشرب الشاي مع سكر عم تأذي جسمك في الكافيين، وبتأذي ابنك في الكافيين، وبتأذي جسمك بالسكر اللي بيرفع مقاومة الانسولين عندك، وبالنهاية حيأذي جسم ابنك بالاخير. بنهاية حلقتنا اليوم اكتبوا لي بالتعليقات كيف بتشربوا الشاي، وهل انت من المحظوظين او من الأسوأ حظا بتشربوا الشاي مع الوجبات وبتسألني ليش دائما دمي فقر عنده، دائما في عندي فقر دم في جسمي. اكتبوا لي بالتعليقات متى بتحبوا تشربوا الشاي وكيف بتشربوا الشاي. بنهاية حلقتنا اليوم إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. ما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على شاشة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. أكيد اعمل لي لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر، وكل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة بالمقال المثبتة بالتعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وبتقدر تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام، سناب شات، تيك توك وتويتر. وبنهاية حلقتنا اليوم إذا بدك معلومات إضافية عن أفضل مشروب للكافيين، عن أكثر مشروب منتشر في العالم، القهوة وفوائده وكميات استهلاكه الآمنة والمفيدة والصحية حتى تستفيد منه، اكبس على الحلقة اللي هون. بنشوفك في الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.